اذا السلام عليكم. كيف ما شفنا في الدرس ديالنا سكوليت كربوني دي موليكول اورغانيك، اليوم غادي نحاولوا نبسطوا شويه المفاهيم. دونك شفنا لي زالكان. دونك لي زالكان قلنا هما سي سون دي زيدروكاربور كيتكونوا من الكربون والهيدروجين. هيدرو كاربور يعني كاين هيدروجين وكاين ذرات الكربون. هاد الهيدروجينات والكربونات في لي زيدروكاربور لي زالكان كيرتبطوا بماذا؟ بواحد الروابط كي دايره بسيطه، روابط بسيطه. اذا كيف ما شفنا ايضا في الدرس لا فورمول بروت ديال لي زالكان سيكري CnH2n بلس 2 كيتكتبوا على هذا الشكل. اذا لا فورمول جينيرال ديالهم كتكتب على هذا الشكل. مثلا الا خدينا اكزامبل n ايغال 2، اذا غتكون عندنا Cn هي هذه Cn. اذا شناهي؟ هي 2 H2n 2 fois 2 plus 2. إذا équivalente لاش؟ إذا توافق CnH6. Très bien. D'abord maintenant on va voir quelques exemples de nomenclature. Donc nomenclature des alcanes. غادي نشوفوا لي زالكان اشين لينيير. دونك عندنا مثلا هذا المثال، ناخذ هذا المثال الاول. عندنا CH3 CH2 CH3. هاد الكتابه وبيان هاد لا فورمول كتسمى لا فورمول سيمي ديفلوبي. واضح؟ اذا شحال عندنا من كربون هنايا؟ اذا عندنا 3 لي كربون. اذا كيف ما عطيتكم داك الطابلو شفناه. اذا هذا اشنو غادي يتسمى؟ هذا بروبان. اذا بروبان الصيغه هذا بروبان. اذا الصيغه الاجماليه ديالو هي كتكتب على شكل CnH2n H2n plus 2. إذا شحال عندنا n؟ شحال عندنا n؟ دونك n إيكالا 3. دونك عندنا سي 3. نورمالمون شحال غادي يكون عندنا من لي h؟ عندنا 3 في جوج، 3 في جوج هي 6 زائد جوج هي 8. إذا حسبوا معايا 3 و3 6 وجوج هي 8. تري بيان. ناخذ مثلا ليكزامبل آخر. عندنا سي عندنا 4 لي كربون. دونك اوتوماتيكمون غادي تكون C4H 4 في جوج، 4 في جوج هي 8 زائد جوج هي 10. نمشيو هنايا نحسبوا. عندنا 3 6 زائد 4 دونك هي 10. اذا الاسم ديال هذا الالكان هو بوتان. واضح؟ اذا البوتان. نمشيو دابا هادو اشين لينيير. خدينا دو زيكزامبل عندنا في الكور ديجا شفناهم. دابا غادي نشوفوا لي زالكان اشين غاميفيي. ناخذ مثلا هاد ليكزامبل. فوالا هاد ليكزامبل كما كتشوفوا لي زيتاب باش نسميو لي زالكان اشين غاميفيي. يعني خاصنا ناخذوا القاعده الاولى، خاصنا نختاروا اطول سلسله، ماشي بالضروره تكون مستقيميه. احنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل. اذا بحال في هذا المثال اطول سلسله كربونيه غادي يكونوا فيها شحال من كربون؟ مثلا خدينا 1 2 3 4 وبيان 1 2 3 4 وبيان 1 2 3 4. اذا ديجا عرفنا غادي يكونوا فيها 4 لي كربون وغادي يكون عندنا واحد الجذر. اذا غادي ناخذ مثلا هاد لاشين هذه. واضح؟ اذا هذه هي لاشين وغناخذ مثلا هاد الغاديكال. واضح؟ هذا اشنو سميتو؟ هذا ميثيل اللي كيتشتق وشفناه ديجا، شفناه في الدرس كيفاش كنسميو لي غاديكو الكيل المشتقه من الالكان. اذا الالكان الموافق هو CH4. اذا كنحيدو من الالكان، كنحيدو منه اش كيبقى لنا CH3. اذا في العوض ما نديرو هنايا ميثان كنديرو كنديرو ميثيل. داكوغ؟ يعني الا حيدنا من هنايا ديجا عندنا الالكان الموافق له هو CH4. الا حيدنا اش غيولي لنا CH3. اذا هنايا هذا كيتسمى ميثان ان تيرمينيزون ان. اذا الا حيدنا ليه اش غادي يولي ميثيل كنعوضوا ان بايل. تري بيان. دونك نرجعوا هنا. اذا القاعده الثانيه هو خصنا نرقموا هاد لاشين، نرقموها نعطوها واحد الترقيم بفاسون كو خاص هاد لي غادي يكونوا مرتبطين باصغر انديس ديال هاد لي كربون. هاد لي كربون خاصنا نحاولوا نشوفوا الطريقه اللي غادي تعطينا هاد الكربون مثلا اللي مرتبط مع هذا ياخذ اصغر انديس. مثلا الا رقمنا من هنا درنا 1 2 3 4 ودرنا ترقيم اخر
بدينا من هنا 1 2 3 4. اذا في هذه الحاله الترقيم هذا تعطينا لانديس 2 وهنايا كتعطينا لانديس 3. اذا فين هو الترقيم اللي غادي يكون مناسبنا اولا صحيح؟ اذا هو الترقيم اللي بالاسود. اذا الاسم غادي نديرو دابا فاش غادي نبغيو نسميو لاشين برينسيبال هي هذه. شحال كتكون من كربون؟ 1 2 3 4. اذا ايكيفالونت لاش؟ لالكان بوتان، هو هذا اللي شفناه قبل، بوتان هو هذا. دونك لاشين هنايا 4. اذا بوتان. هذا ميتيل. اذا دابا نحطوا الاسم. اشنو تنديروا؟ كنديروا لانديس دو عارضه ميتيل. ميتيل ماذا؟ بوتان. تري بيان. دابا نشوفوا ليكزامبل اخر. اذا في هاد ليكزامبل غادي نشوفوا واحد لاشين كي كونتيان واحد نومبر دو كربون. دونك غنشوفوا هنا 1 2 3 4 5. الا مشينا 1 2 3 4 دونك غادي يكون لاشين لا بلو لونغ غادي يكون فيها 5 لي كربون. الا مشينا الترقيم ما عرفناش من غادي نرقموا، واش من هنا ولا من هنا، غادي نديروا نفس الحاجه اللي درنا قبيله. اذا 3 4 5. غير ردوا معايا البال هنا الله يرضي عليكم، هذا راه ماشي غاديكال، ولو ان هاد الرابطه هابطه لتحت كيف ما قلت لكم قبيله، ماشي بالضروره لاشين البرينسيبال تكون مكتوبه في سطر واحد اوريزونطالمون. اذا هنايا سي اش 3 رابطه سي اش 2 رابطه سي اش رابطه سي اش 2 رابطه. هذه راه ممكن نكتبوها هنا في السطر، غير اكسبري عطيتها لكم بحال هكا باش تردوا البال. واضح؟ معمر الجذر معمر الغاديكال ما كيكون في الكربون الاول وما كيكونش في الكربون الاخر، هذاك ما كيتسماش غاديكال. صافي، ما جامي نحطو هنايا واحد سي اش 3 مثلا ونقولوا راه غاديكال. نو، ne faut jamais mettre CH مثلا radical في الكربون qui porte le numéro 1 et le dernier indice. d'accord. اذا هنايا هذه هي لاشين لا بلو لونغ. دابا غادي نكملوا الترقيم ديالنا، نرقموها من الجهه الاخرى 3 4 5. دونك مزيان. دونك فين هو الغاديكال اللي عندنا هذا الغاديكال شنو الاسم ديالو؟ بحال هذا ميتيل. دونك هنايا اطول سلسله شحال فيها 5. اذا الاسم هنايا هو بنتان. مزيان. دونك هذا ميتيل دونك لو نو. دونك شوفوا معايا الله يرضي عليكم هنايا في الترقيم الترقيم بالاحمر كيعطينا لانديس 3، الترقيم بالاسود كيعطينا لانديس 3. دونك بجوجهم فالابل مشينا صحيح. اذا الاسم هنايا 3 ميتيل بنتان. مزيان. دونك ليكزامبل الاخر غادي نشوفوا هنا واحد لاشين اللي شويه ان بو كومبليكي، ولا ماشي كومبليكي يعني غادي تعودوا على التسميه غادي يجيكم هادشي ساهل. دونك شوفوا معايا هنا غادي نشوفوا مزيان لاشين 1 2 3 4 5 تقدر تكون هذه. نمشيو نفيريفيو الا خدينا مثلا هنا 1 2 3 4 5 6 هنايا 6 لي كربون، اما هنا غير 5. الا مشينا 1 2 3 4 5 6 اوسي، اذا 1 2 3 4 5 6. مزيان. ناخذوا هذه ولا ناخذوا هذه سي لا ميم شوز. دابا الترقيم من غادي نرقموه؟ واش غادي نرقموه من هنا لهنا ولا من هنايا لهنايا؟ اذا غنديروا لا ميم شوز، غنديروا 1 2 3 4 5 6 ميم شوز. هنايا نديروا 1 2 3 4 5 6. دونك فين هما لي غادي يكون اللي عندنا هذا غاديكال ميتيل وعندنا هاد الغاديكال ميتيل اوسي. اذا في الترقيم بالاحمر اللي غادي يكون فين كاينين في رقم 3 وكاينين في رقم 5. شوفوا معايا 3 و5. الترقيم بالاسود فين كاينين لي غاديكو؟ اول غاديكال في كاين في 2 وكاينين في 4، كاين 2 وكاين 4. اذا هنا خاصنا نشوفوا نقارنوا هاد لي زانديس. عندنا 2 كيف دايره مع 3 صغر من 3، دونك مباشره هذا
ما لايقش لينا، اذا هذا ماشي صحيح. اذا ها هو الترقيم الصحيح. اذا الا كانوا عندنا مثلا هنا جوج وهنايا جوج كنخليوهم، كنمشيو نقارنوا لانديس الثاني، لو بلو با هو اللي غادي ناخذو. داكوغ. اذا فين هو الترقيم الصحيح؟ هو هذا اللي بالاسود. اذا الاسم عندنا هنايا دو ميتيل بورت ميم نو، عندنا ميم نو هنايا. اذا بلا ما نبقاو نعاودو ميتيل اشنو كنديرو؟ دي ميتيل. دونك الاسم هو 2,4 عارضة دي ميتيل هexane. Diméthyle hexane. Très bien.